هاي واهلا بيكم في حلقة جديدة من ألين وكرجر. النهاردة هحكي لكم قصتي وانا اسمي ايمي. الصراحة مش هحكي لكم قصتي، انتوا هتشوفوا قصتي. وانا اسمي ايميلي. بشتغل في المكان ده اللي هو بتاع الخردة وإعادة التدوير، بس عندي سر هتكتشفوه معانا. بس قبل ما نبدأ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه ليصلكم كل شيء جديد. يلا نبدأ. آه، ممل. مفيش حاجة مسلية ومفيش حد بيجي. طب ماشي، ننده على أصدقائي. كان اسمهم ايه؟ فكروني كان اسمهم ايه؟ انا فاكر اساميهم بس كان اسم الكائنات بتاعتهم هم كائنات ايه؟ ايوه كان اسمهم كوكوتاما. الصراحة هما مش اسمهم كوكوتاما، انا سميتهم كوكوتاما عشان انا كنت بحب اوي الكرتون ده. كوكوتاما. هم اصدقاء الكوكوتاما اللي اقول لكم عليه رياضي، آلي، كان اسمك ايه؟ ايوه اصفراني، ذكي، طب طباخ، محاسب، وفراولاية، وموسيقار. مش هنسى ابدا الموسيقار. تاني موسيقار. النهاردة اصدقائنا نقسم لكم بيوتكم. لحظة نسيت افتح دول. فتحت فتحي اهو. كل بيت على حسب صاحبه. ازاي؟ ماشي. انا دلوقتي اخترت موسيقار. لحظة افتح لك اللي فوق دي كمان. انت تقعد في البيت اللي فوق ده اللي هي الحتة بتاعت المزيكا عشان انت بتحبها قوي. ماشي. ودلوقتي رياضي اهو. تعالى يا رياضي. تعالى برضه يا ايدي. تعالى. خلاص ناخد اصفراكي. انت يا رياضي هتقعد هنا في مكان الاثقال، فاما انت يا ايدي هتقعد في المكان التكنولوجيا ده اللي فوق ده. نام بالسرعة دي. فاما بقى طباخ، انا عندي مكان ليك بس بعيد. انا قعدت كتير بصنعهولك. ما هذا المكان؟ انه خربان. خربان ايه؟ بص. واو، مطبخ كان نفسي فيه. هنا الادوات وهنا الفرن، وسأطبخ هنا وهنا سآكل. لا تنسى المشاركة مع أصدقائك. سأغلقها عليك الآن. محاسب انت فين؟ انا اهو. يا محاسب انت هتقعد هنا. انت بتحب المحاسبة يبقى انت هتقعد هنا. فأما فأما ميتي. أيوة. فأما عبقرينو. لا قعدك فين يا عبقرينو؟ مكان تقدر تعمل فيه اللي انت عايزه. خلاص خدك التلفزيون المكسور. شكلك فرحان قوي. فأما فراولاية، أنا محضرة لك بيت مخصوص. بص، بيت فيه حبوب فراولة ومزروعة فيه فراولة. افتحها لك دلوقتي. بص، في حتى أكل الفراولة بتاعك. ولو عايز تنام هتلاقي هنا وهنا وهنا أماكن للنوم. أنا اشتغلت هنا بس عشان أقابلكم يا أصدقائي الكتابة. أصدقائي يلا بسرعة تعالوا عشان دلوقتي وقت الذهاب إلى المنزل. خلاص كده جمعتكوا عشان مفيش حد يشوفني. لا في كده أحسن. وصلنا بيتي. يلا دلوقتي اقعدوا عشان تناموا. صحيت. في دلوقتي اصحي اصدقائي الكتامة. احسن حاجة ان النهاردة عندي اجازة شغل عشان كده خدتهم. يعني اول ما فتحت البتاع كلكم كده جريتوا. انتوا عايزين ايه؟ انا عايز كتاب. وانا عايز كتاب برضو. ماشي لحظكوا عندي كتابين اجيبهولكوا دلوقتي. ما تعملوش حاجة. انت اهو بتسمع مزيكا زي ما انت عايز، وانتوا بتقرأوا الكتب، وانتوا
تتفرجوا على التلفزيون وانت قاعد على الكمبيوتر. خلاص كده كلهم عايزين كل حاجة. يلا بقى نخرج احنا التلاتة نشوف الزرع. دلوقتي اعمل ايه؟ انتوا عارفين بقى. دلوقتي اخد البطاطس واخد ده وازرع. خلاص كده زرعت. بسيبها هنا وندفنها. الجوف الصغير اسهل. خلاص كده عملتها. اخد دي انقلها احطها هنا. هنا بينهم عشان تسقيهم. حد يعرف ازاي بيشغل؟ انتي بتعرفي؟ يلا ورينا. احنا زرعنا كتير. شايفين الطماطم؟ دي الطماطم اللي احنا قطعناها قبل ما نزرع دول. يلا ننده التنين عشان ياكلوا طماطم. يلا كلوا زي ما انتوا عايزين. انا اكل دي ودي ولا كل تاني. خلاص انا اكبر منكم. انا اكلت كله. لحظة صحيح نسيت. وبطاطساية كمان وطماطماية. يلا بقى كله. خلاص كده كلته. يلا بينا ندخل جوه. وكمان في تانيين قطفتهم جوه في التلاجة. يلا ادخلوا جوه. بسرعة لازم امشي. انا شكلي اتأخرت على الشغل. اصدقائي كلهم بيستمتعوا. فريولي عبقري. ايه فريولي عبقري. احنا لقينا الورقتين دول. واحنا فتحناهم لقينا حاجة رائعة. شوفي الورقتين دول قطع ورق قمامة. شوفي بس نفتحيلي. واو دي نص خريطة. في نص تاني. يلا نفتح الورقة التانية. ده النص التاني. بعد ما شفتها الورقة عرفت ان هو بيقول على الشجرة دي عشان الشجرة دي بس اللي ليها فروع خضرا زي دي كده. دي تحت دي فوق. الاتنين دول تحت. ايه ده؟ شفتيني؟ مين انت حتى؟ بصي انا واحد من الكوكوتاما واسمي نجم. هاي نجم. اقف فوق راسي بس عشان اوريك للاخرين. هتحقق لي امنية. احنا مش في كرتون اكيد لا. ماشي تعالوا نروح نوريك لاصدقائي. مين اللي فوق راسي ده؟ مين؟ انا النجم. طب ننده على كوكو تاما. اتمنى تكون نديتلنا عشان حاجة مهمة عشان كنت نايم. ايوه في كوكو تاما جديد شفته. هو فوق راسي. انا نجم. واو انت نجم. لازم نرحب بيه زي ما نرحب بالكوكو تاما التنين. ازاي بترحبوا على التنين؟ اهلا بك انت الكوكوتاما الجديد اللي شرفتنا. اهلا بيك في الكوكوتاما اللي احنا هنا مع صديقتهم البشرية. انا اسمي أصدقاء الاسم. انا اسمي كان اسمي ليلى. ايوه مع فراولة وعبقري آلي محاسب طباخ رياضي أصفراني عازف.
وانا نجم انضميت ليكو، يبقى انا جديد معاكو. صح الصح. دلوقتي لازم نشوف لك بيت. وكده خلصت حلقتنا، وعجبتكم الحلقة تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه ليصلكم كل شيء جديد. باي باي، وانتظروا الجزء التاني.